فتش بالمستشفيات، فتش بالعصفوريات، وفتش على الواحد قبور وشوف ضحايا الستات. فتش بالمستشفيات وفتش بالعصفوريات، وفتش على الواحد قبور وشوف ضحايا الستات. كم مجروح وكم قتيل، كم مجنون وكم هبيل، كم مجروح وكم قتيل، كم مجنون وكم هبيل، كم مجروح وكم قتيل، كم مجنون وكم هبيل، كم مجروح وكم قتيل، كم مجنون وكم هبيل. راحوا ضحايا الستات، واللي الست النص عقله عقل الكامل للخوجات. في غلطة بالحياة طالي حق الستات، في غلطة بالحياة طالي حق الستات، ليش الست النص عقله عقل الكامل للخوجات؟ ايوه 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 ايوه، ما رح اتمشى. آنساتي آنساتي سيداتي سادتي، صار لي زمان ما حكيت ولا غنيت، من زوي وقاعد بالبيت وتارك الفن لاصحابه. قالوا لي في برنامج اسمه آدم وحواء. خلدون، قالوا لي في برنامج اسمه آدم وحواء، قالوا لي لازم تطلع. صرت أصفن واتلوى. إن حكيت على حواء بالبيت عم يسمعوني. بفتح باب للمعارك وأنا مالي، صدقوني. بس كمان لازم أحكي، ولو بدهن يخاصموني بدي أحكي حقائق ولو كلهم هاجموني. لما خلق ربي الكون، لما خلق ربي الكون، خلق سهول، خلق جبال، خلق طبيعة فتانة لبسها توب الجمال. رفع السماء، بسط الأرض، ماء، أحراش، أدغال، عمل دنيا حلوة كتير أبدية تفني الأجيال. وخلق أبونا آدم، قال له تمتع بهالحياة، وخصه بخطوة كبيرة ليدورها بأربع خطوات. انبسط أبونا آدم وشكر رب السماوات، صار ياكل موز ولوز وجوز ويقرقش من هالطيبات. بعد مدة داق خلقه، بعد مدة داق خلقه، شو بده يعمل؟ محتار، عايش بالدنيا وحده، داير فيها ليل نهار. صار يدعي لربه، قال له يا عالم الأسرار، أنا وحدي داق خلقي، شو بدي أعمل؟ محتار. بعدين ربي سبحانه فكر يخلق له حواء. بعدين ربي سبحانه فكر يخلق له حواء، جمع من هالطبيعة صفات ليكون حواء. أخذ من الثعلب مكره، أخذ من الثعلب مكره وجبله بطينة حواء. أخذ الورد والريحان جعلهم من ريحة حواء. أخذ من اللبوة قسوتها سكبهم بقلب حواء، وأخذ من الطيور نعومتها لنعمت فيهم حواء، وأخذ من الشمس الأشعة عمل لهم شعرات حواء، وأخذ من القمر جماله ليكمل جمال حواء، وأخذ من الحية شوية سم حطهم على تم حواء. الله يعينك يا آدم، الله يعينك يا آدم، ربك هداك هدية سماها شريكة حياتك، هدية لكن أبدية، لا في خلاص لا في مناص، قصة صارت أزلية، يا بروحك يا بروحها قولت المثل بطارية. ورجع قال لي الست بنص عقل، وعقل الكامل للخواجات، عقل الكامل للخواجات. غلطة بهالحياة، وطعني بحق الستات. ليش الست بنص عقل وعقل الكامل للخواجات؟ في غلطة بهالحياة، طعني بحق الستات. في غلطة بهالحياة، طعني بحق الستات. ليش الست بنص عقل وعقل الكامل للخواجات؟ هالستات، هالستات بيقولوا جنس لطيف، delicate، ناعمين، جسم نحيف، بس يا لطيف مدري كيف بعز البرد بكوانين بتلاقيهم مزلطين، حرير حرير شفاف لابسين، ومد ايدك صافحهم بتلاقيهم حامين دافين مثل النار ملهلبين. كرمال الله تفهمونا الستات، الله مفبركهم ونحن شيخ الحدادين. وهالشباب، هالشباب بيقولوا جسمهم جديد اكيد وقوتهم مثل الحديد، بس كل هذا شو بيفيد؟ قبل ما يوصل تشرين بتلاقيهم ملفلفين مسقعين متلجين ألف كنزة لابسين، ومد ايدك صافحهم بتلاقيهم بردانين مبوظين. كرمال الله تفهموني الستات قلوبهم على الشمال ونحن قلوبنا على اليمين. هالشعرات اللي كانوا مين طيرهم غير حواء؟ هاللحمات الكانزين مين شطوطهم غير حواء؟ وهالعقلات الراكزين مين لعب فيهم غير حواء؟ ابونا ادم وعضلاته فرطت له اياهم حواء. ما بننكر، ما بننكر انه الستات لولاهم ما في حياة. بدي احكي الحقيقة مهما صار انتقادات. انا راحت زهرة شبابي وماشي عم صفي حسابي، صار في عندي خبرة بتصلح لكل اصحابي. عشت هالعمر الطويل، عشت هالعمر الطويل وعملت بالدنيا المستحيل لشوف حواء بنص عقل ما توفقت ولا بدليل. لما قالت لآدم إيه هلا، لما قالت لآدم بالله كول التفاحة، أبونا آدم طوعها وسبح قدامها سباحة. هي أول شغلة عملتها أم عيون الدباحة، رمتنا لسابع أرض وهي مبسوطة ومرتاحة. وقلي الست بنص عقل وعقل الكامل للخواجات.